السلام عليكم، شلون شباب؟ اتمنى تكونوا بخير وحياكم الله اخوان. نكسب صلى محمد وآل محمد. اليوم جاي نفتح لكم صناديق صندوق الكلاسيك، صندوق المميز، وحياكم الله اخوان. يلا حبايب، نفتح لعيون من؟ نفتح بحظ من؟ نفتح بحظ المتابعين. يلا حبايب، متابعيني رادع المخالب وزر غير يا شباب. المتابعين، لا ردع المخالب وزر غير يا شباب. يلا يا حبايب، هاي لعيونكم، هاي عيون المتابعين يدللون. اقوى حظ الريح لعيوني. زين، عيون الدون، العيون عزوز عزوز، والله عزوز وبس. ادري ما خليت لايك، خليك لايك. العيون المتابعين يدللون. يلا متابعيني، هاي العيون علوش. يلا علوش، انت لها يا علوش، علوش علوش. علوش هاي العيون. شكو واحد اشترك بالقناة. يلا حبايب، اشترك اشترك. واو يا لعبكم. يلا هاي لعيوني. يلا شباب، اعطيني scope 4، شوف scope 4 يعطينا شي. هاي الخوذ ما نستاهل، يعطينا خوذ. هاي لعيوني. ملك العيون، هاي العيون. شكاك واحد خلى لايك واشتراك بالقناة. يلا حبايب، اشتركوا، الكل تشترك. لا ردع المخالب وزجر غير يا شباب. هاي الاخوان ابو شاهين، لا ردع المخالب وزجر غير يا شباب. كهرباء كهرباء. بالعلاقة نعلق راسك ان شاء الله. شباب ما نقدر بعد نفتح 20، إيه نقول إيه. نفتح لكم بعد 10، 10 لعيوني، 10. يلا 10. هاي 10 لعيونكم بعد. هذا شنو السالفة؟ تجيبوا تعطونا شي mythic mythic. لا لا، شنو هالحظ الاسطوري؟ سنطريرو ملوك الحظ، احنا اقوى حظ نريد، ما حد ما يقدر لنا. 10، هاي العيون المتابعين. يلا حبايبي يدللون. متابعيني، ممكن شوي توطون تنزلون speed. هاي العيون البنات، شوف البنات، عم البنات وبس، عم البنات يا ولد، البنات حظ البنات. ويا والله البنات انت صدق ما يفيد حظشن. راح فتح حظشن بسطية. يلا راح نفتح 50 بحظ الموجودين كلها. يلا حبايب، هل نجيب. اليوم بتتطور حبايب. شو تقولون؟ نجيبها؟ نجيبها لو تعصى علينا؟ شو تقولون؟ نجيبها؟ نجيبها؟ ايه، عافية. اما احنا وين من نقدر انه اقوى حضري. هاي العيون. يلا حبايب، هاي العيون. نفتح حظ المتابعين يتدللون. المتابعين بعد يتدللون. كلفت المتابعين. كبسوا كبسوا. هاي العيون حبايب. يلا مع السلامة، نستاذنكم حبايب القلب، في امان الله. بيساوي.